وجاء السيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسر
Allah. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا هارون نبيا وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما Allah. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها ألا